دونك توا سي لو ستاند اودي باش نعملوا طلعه صغيره باش نطلعوا في كهرباء مهمه ياسر. دونك هنا احنا في مرحبا في مرحبا بك سامحني. لا غالب الكهرباء راهي دوختك. اي دونك شنو هي الكهرباء؟ سي لا نوفيل ار اس 5. اهلا وسهلا. باش نعملوا دوره بعد من برا باش نحكي لكم شويه من داخل في ساعه جروسو مودو. لو لوفيي الكونتارا فوالا فهمت. دونك هنا تحس كان عندك فار صغيرون مربيه في الواحد. دونك بون بودون ستارت ان ستوب الباقي كله تعرفوه بربي يفك علينا. فوالا زايد الواحد الكلام. هنا ان موديل كليماتيزاسيون اللي هو مش كيما قبل اللي هو ما نعرفوهش نورمالمون. اللي هو مع لوديا 4 هذا هو في اللوديا 5 وكل. باش تعدل برا خدم البرا هي بالحق سي كما قال الفرنساوي سون جيت عندك لي ريترو وعندك الداخل فوالا. اون فيت هنا توا لو ريفيتمون كله كربون الكونتارا سور بيكي كوير وعندك شارج اندكسيون. بون هنا سي ان بو نورمال سي ان بو نورمال فهمت. عندك هنا لا بتيت استوس جوست باش نشوفوا ثم ان بتي كادر تشوفوا فيه في وسط لو ريتروفيزور من داخل. هذاك سي لو كابتور دونغل مور دونك تشعل بالبرتقالي. فوالا تشعل بالبرتقالي كي يبدا ثم حد باش ينبك ما شفتوش مليح وتجي تعمل شونجمون دو فيل. الفولون مي بلا الكونتارا نخرجوا لبرا يسيك هاو. دونك هنا بيان سور هنا ابوندونس نتاع الكربون. فوالا اون فيت فوالا هنا دونك عندنا زوج حاجات احنا كنا غماركي. هو اون فيت توا ستيليستيكمون لي سورتي ولاو مدهونين لون. دونك لون هنا بالكا هذا اكحل. نحكيو على تو لي كونستركتور بور لا سبورتيفيتي. عندك حاجه ثانيه هي شنو هي اون فيت لو كروم a été enlevé un peu a été remplacé par de l'aluminium brossé كما تشوفوا هنا. سي ان اسبي ينجم يكون بلاستيك راهو مانيش نحكيو على الميتال بيدو مي نحكيو على الاسبي الومنيوم بروسي. وعندك بالطبيعه لو كربون لو بوفر ولا بوبولير فوالا فهمت. سي ان ريفيتمون بوبولير توا. دونك عندك هنا لو ديفليكتور اريير اللي هو سي ان كيت ايروديناميك تيبيك. ونشوفوا الكرياج الداخل فوالا ثم هنا ثم الداخل بالكل مسكره اون فيت. القطوس ما نجمش يدخل فهمت. قد كبير شويه. اي لا اما ثم نشوفوها بعد احنا ثم حاجه اخرى عندكم ثم اون سوربريز ليكم وكل في الصالون هذا. هنا لو ديسان دي جون سي انورم. علاش اون فيت هما 20 بوص. اي بون ابار لو ديامتر دي جون اما كيفاش مصور فوالا اون فيت لو ديسان عجبنا برشا فهمت. وعندك هنا فوالا لحد البوشون تاع الواحد اودي. دونك هنا لي جونت شوفوا الديسان. دونك عندك ان بيتون ان تريتون اون فيت سي ان بيتون مش شرتين فهمت. دونك الومنيوم بروسي اكحل وبعديك بعد الومنيوم رابيل تاع كربون. هنا اللي حكيناها لا توش الجديده اللي حكينا عليها اللي هي تاع الالومنيوم بروسي. شوفوا كيفاش اللي اكلاتون من بعيد ان فيت يخرج لك اون ريليف لا كولور. هنا بالاحمر هي ماهوش كروم ان فيت مش كروم فهمت. سي الالومنيوم بروسي سي ان اسبي الومنيوم بروسي. هنا لو كوسون على 5 هنا حتى بحثه. جوست اون بتيت نوت حاجه اخرى حبيت نقول عليها هي اون فيت لي زيل سون الارجي في الار اس 5. دونك اون فيت البروفيل نشوف فوالا صار دي بتيت بريز دير وهما يقول لي سي دي بريز دير ريال لا وغيل مش منطقه هاو مش نعرف. دونك عندك هنا توت اون بارتي تزيد تشوفوا فيها هنا سي اون كوب ثم توت اون بارتي تزيد بور élargir un peu la voiture ou contenir la bête qui somnole الداخل. دونك سي الفي 8 turbo donc bien sûr roule quoi bien sûr les versions quattro ديما كالعاده LRS ça va de soi. donc هنا l'inscription quattro pour dire que c'est رين سبور. هذاك اش معناها رين سبور سي معناها لو سيركوي اي سي لو سبور. هذاك اش معناها LRS ان فيت. ثم شكون يقول ريسينغ سبور بون لا هي رين خاطر بالالمون رين سي هو اون جينيرال المدرسه نسميو بالالمون لي زاكرونيم هما بالالمون. هاي لي زاكرونيم ساعات بالفرنسي و 5 pour dire que c'est la famille A5. voilà. دونك سي سا. نتعداو توا شنو ثم اخر جديد سقف زاد سقف يغبط جو كربون. نتعداو بيان سور زاد الثانيه لا فيرسيون اللي قدموها في الصالون هي سيفيك جنيف 2017 سي لا فيرسيون DTM. دونك هنا
باش نعطيو اكسبليكاسيون صغيره. هاي فازي. هاي سيدي تفضل انت عندك انت اللي هي كيفاش تنجم تجيب تدخل كهرباء في الدي ام، شنو لازم تبدا عندك une production. لازم عندك كراهب ديجا دو غراند سيري ما كانش كهرباء ما تشاركش في الكورس. فوالا اون فيت هما هذول ما ثماش بروتوتيبات. اي ثما 80 يونيتي. اي معناها ماهيش بروتوتيب. تبيع اكثر من 80 يونيتي تولي الكهرباء سيئه. نجم اومولوجي في الدي تي ام. فوالا اللي هو دويتش نسيتك تورينغ. دويتش تورينغ حاجه نعشني تنحطوها تبدا تعمل ان ارتيكل كاريمون على الدي تي ام. سي تري امبورتون دو كونيتر لي سبورts automobiles à travers le monde. الدي تي ام سي ان سبور اوتوموبيل. لا دويتش ومن بعد دويتش فوالا فهمت. مي توا حتى على كيوتو vous allez retrouver ça très bientôt un article pour le DTM. C'est une version bleue, hein. C'est une version bleue. Puis le باش نطفرين زي. اي شو كشرت بون حسين وين بون زين شو هنا ماهيش ان فيت ماهيش بالكونت هذا الفولون هنا في الكوير اي هذه ان فيت ما بينات الكولور والواحد ايزون شوازي ان بو باش يبريزونت اون كهرباء المارك باش ما يراوهاش تحوس زعما ما تخافش عليها باش تشري في غلطه تزرع حاجه باش ما تسلقش. مي هنا سي اون فيرسون بوكو بلوس دونك هنا سي ان رافينمون باش تكون ان كوبي تري غروند فيتيس مي فوالا هاي لوكسيو فوالا في لا كاتيجوري هذه مانيش نحكوا على سي ان حتى شيء سا غير افوار. هاي في سافيس نمشيو للاخرى الاخرانيه هاي تك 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 هاي جات فوالا دونك سي لا كوي ستوب فرونسيس. هاكا نبداو شحال حنا جينا فوالا pour nous dire bienvenue. Donc voilà شفت اللي انا قلت لكم مادونا كي بيلا. مادونا كي بيلا بالرسمي صراحه عاملين تمثيل. No, here we can't. It's a concept on the other side. It was questo è il concept o è operativa? Questo è il concept di una macchina che è la versione sportiva della Monte. لا دي واحد سان كونسيونير ايطالياني قاعد يتحايل على الجموع كوم كوا هو الماني بون allez trêve de plaisanterie. Donc هنا c'est un nouveau concept, c'est le Q8. هنا ça préfigure un peu شبه زاد الكيو 2 c'est un peu le style جديد اللي داخل في الاودي. donc sûrement le renouvellement faut s'attendre que ça soit هكا. à terme يقولوا هو يعوض كيسات ولا ما نتصوروش يعوض كيسات. mais ça sera au-dessus هو راه صمم كيسات ان فينومين. هو شكون هو ان بو c'est le c'est pas une concurrence directe mais cockpit virtuel écran الفوق. donc هنا deux écrans راه فيها ثم écran l'autre écran الفوق. هذا احنا شفناه بون عندنا جوبر بحال هو مي هما تاع اون باراليل. دونك ما نجمش نقولوا شكون بدا قبل. سا سا ريان دو شيرشي ميديا 14 هنا. دونك سي un prototype معمول باليد. لازم نشوفوا نوريو ان ديتاي باش نوريو اليوم برسمي على ما يبوغ فينير نحط هنا الريفيتمون تاع تصور على الطول. وعندك حاجه اخرى احنا ولا فيو انت هابش نمشيو نشوفوها صح. نوريو هنا اللي هو سا بروتوتيب على ما شوفوا هناك سي كولي على ما. وعندك حاجه اخرى هنا ابارامون هذا سي لو تروك تاكتيل. راك تشوفوه يشعل هكا يشعل ويعاود يشعل هكا. نحط صبعي يشعل تشوفوا فيه هذاك ابارامون سي لوفرتور دي بورت هو سوبوزي في البروتوتيب. مي بون هنا يساسي ان بو دو ليميتي ان بو لوتيليزاسيون باش نجم يريزيست لا جورني. Voilà, et donc c'était la nouveauté du salon, donc c'était le petit public. Là, pas la nouveauté, là, c'est pas la seule, mais quand même, c'était le truc phare que Audi allait présenter. C'est un SUV 4 places. C'est beaucoup plus la vente et نقولوا حتى بنتايجا كاريمون زاد ندخل بنتايجا مي سي با لا ميم كور ماهمش يكونوا فرد واضحه كيف قال الاخر. مي سي تري جولي. زينه.